عقوبتك اكو شخص انت نجم. ايه. وهذا الشخص يريد ياخذ وياك سيلفي. ايه. مو انت مغرور يقولون، ها؟ مغرور. لا لا بالعكس. لا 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 جديات. ها؟ لا مو عيب. هلا حبيبي. لا لا. شلونك استاذ؟ خذ سيلفي وياها، اعطيني اياها تعال. لا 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 لا. هلا والله يساعدك، شلونك؟ السلام عليكم. لا هي ما تخوف والله اعطيني. شوف تعال تعال، حط على رقبتي تعال. حط على رقبتي. خلينا نفكها بالبداية. لا ما تخوف والله. لا لا هذه ما مقبولة. بالله ما تخوف. لا هي ما تخوف، اعرف يعني اعرف استاذ. بس لا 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 شوي صعب. لا لا يعني خلينا ناخذ سيلفي انا وياك وياها. لا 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 بعيدا عن يعني انت بتخوف. لا ما اخاف بس. لا ليش؟ شنو السبب؟ يعني ما احب الموضوع، ما احب. لا تعال هسه عندنا عمل درامي. يلا خلص بعد خلص. لا ما احب هذا. هي عقوبه مو لازم تخليها على رقبتك. مو موضوع خوف. يلا مو عقوبه لازم. يلا خلص خلص خلص. مو لازم انا وياك خليها على رقبتنا. خلص يلا شكرا شكرا شكرا. ماكو عقوبه. ها ما اخاف يعني ما اخاف بس ما يعني لا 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 مبين ما تخاف كلش. لا والكاميرات شكرا. يقول الكاميرا. لا خلص ما يخوف خلص يعني اعرف هذه يعني لا هي هسه بس سيلفي. يلا بس سيلفي. نفسيا يعني انت بس ما انا اجبون اسمه. لا لا اعرف مو لا لا انا احنا واجهنا الموت واللي اللي صار، بس هو نفسيا يعني لا حكينا خلاص خلاص. يلا خلاص خلاص سيلفي. يلا سيلفي بدون. يلا خذنا اياها صوره. يلا يلا صوره يلا بس بدون ان تصير. لا لا ها يلا خلاص اخذنا. لا اخذنا هاي صوره. يلا خلي تجي يا استاذ محمد. لا لا بعيدا. يلا خلاص شكرا شكرا شكرا. جيب خلي البسها تعال خليها على رقبتي. لا لا استاذ اعرف ما يعني ما راح، بس هو نفسيا انا ما اتقبل الموضوع. ها يعني شلون التفت عليك؟ التفت على رجل اخوي اخذها ومشي امرك. يلا خلص يلا خلص خلص شكرا شكرا شكرا. بدال خلينا احنا اسمك ما تعرفنا. ابو جاسم الورد. شكرا. طبعا هاي صديقه للبيئة. طبعا طبعا وفريق البيئة استاذ محمد. شكرا محمد. ترت على رجله همزي. عاش ايدك ابو صالح. استاذ محمد انت تعرف تعاملني حاليا كانه انا القصد. اها. فحتى لا توقع حست بخطر فهي تلف. لا لا ان شاء الله كل خطر ماكو. شوف احنا راح نسوي خطر الها مو اي احنا راح نسوي لها. استاذ محمد قلم طوزه. لا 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 خلاص خلاص احنا مع البيئة طبعا ومع احنا مع البيئة وهاي طبعا طبعا اكيد اكيد.